يا هلا وسهلا فيكم، الله يمسيكم بالخير جميعا. طبعا اليوم معنا قصة الأبيات اللي تقول: تعدو الكلاب على من لا أسود له وتتقي صولة مستأسد الضاري. وش قصة هذه الأبيات يا أحمد؟ قصة كان في امرأة جميلة راحت تؤدي مناسك الحج في غاية الجمال هذه الامرأة، وذهبت ذاك اليوم ترمي الجمرات، فشافها عمر بن ربيعة. عمر بن ربيعة هذا من شعار العرب وأشجعهم وفرسانهم، ولد يوم توفي عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فشافها وهي في طريقة ترمي الجمرات وأعجب فيها وراح يضايقها: من أين أنت يا امرأة؟ كيف حالك؟ ومن ذلك ما أعطته وجه ورجعت لخيمتها. جاء اليوم الثاني وراحت ترمي الجمرات وبرضه قاعد يضايقها: كيف حالك يا امرأة؟ ومن ذا الكلام دفت وقالت: إليك عني فإنني في حرم الله الآمن وفي أيام شديدة الحرم، ورجعت لخيمتها. جاء اليوم الثالث قالت لأخوها: أبغاك تخرج معي وتوريني مناسك الحج. وفعلا خرج معها أخوها وشافها عمر بن ربيعة ووقف ثابت ما قدر يسوي. قالت الأبيات المشهورة: تعدو الكلاب على من لا أسود له وتتقي صولة المستأسد.